حسد الما يعرفك يبكي بس ينساك. اللي يعرفونك عقلهم على وداعك خف، يا الأعزب والشراجف كلها بيك تلوق. ليش الزفة صارت للنجف الأشرف؟ شادر هاد لو عرسك 3 ايام، تجب 7 لو تنسانا من ينكف. رافع روسنا وكاسر قلبنا شلون؟ نون لو نفتخر علمنا نتصرف، بس لا مالت الله تأخرت بالموت، شهم والموت ياخذ على القلب لنظف، وورقتك غاد لازم على الخيام تطيح، وتدافع عن حسين وتنقتل بالطف. ولك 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 مشتاق لك، مشتاق لك، كون الجثث تندار، وراويهن شلون بحبك اتطرف. ما شك بكلامك واللي تقوله يصير، مو جبت الملازم والكتب للرف، مو قلت له ارجع ادرس. هالسنة ايش سويت؟ هالسنة متت بس قبرك بياصف. تقرا دروسك وربعك قرا وقرآن، النشيد يصيح لك ليش بقبر تصطف؟ رايح وين؟ عدنا بقد بكينا عتاب، ما قلت الندم نمشي وين يطيح، وتستكثر على ربتك دقة.